يسعد اوقاتكم. معاكم فاتن. بفيديو اليوم رح نعمل وصفة جدا مميزة وحتكون من ضمن تشكيلة العيد. حنعمل التمر المحشي بحشوة جدا رائعة، حصريا حتلاقوها فقط بمطبخ فاتن. أطيب شي مع فنجان القهوة رح يطلع معاكم جدا لذيذ. فإذا أنتوا أول مرة بتشوفوا قناتي هون لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس لتوصلكم كل الأطباق القادمة إن شاء الله. خليكم معي لنهاية الفيديو لنشوف تفاصيل الوصفة اللذيذة وكمان خطوات العمل. طبعا بالبداية رح استخدم نوعية تمر تكون كويسة. كل ما كانت حبة التمر كبيرة كل ما أعطتك نتيجة أفضل وطعم أطيب وكمان شكل أطيب، كمان لحتى تقدر تضيفي فيه الحشوات بشكل أفضل. هلأ رح أقص الحبات بالسكينة بهذا الشكل على شكل طولي، ورح أتخلص من النواة وكمان البذر اللي فوق أو القمع اللي فوق، وأتأكد إنه الحبة نظيفة ما فيها أي شيء من جوا قبل ما نحشيها، هيك لحتى تخلص معي كامل الكمية. طبعا نوعية هذا التمر جدا بيناسب التمر المحشي لأنه بيكون حجمه كبير وكمان طعمه كتير طيب ومش كتير حلو. هلأ بنيجي للتغليفات وللحشوات. طبعا بتعتمد حسب ذوقكم الشخصي. أنا موجودين عندي طبعا جهزت أنا هلأ حبات التمر تقريبا 30 ل 35 حبة. عندي هون كوب من البسكويت المطحون. أنا استخدمت بسكوت اللوتس وهو كان الموجود عندي بالبيت. ممكن تستخدموا أي نوع بسكوت أنتم موجود عندكم، الدايجستيف أو الجرامي كراكرز أو أي نوع بسكوت شاي موجود عندكم مطحون. راح أستخدم اللوز والبندق والفستق الحلبي وكمان الجوز للحشوات. عندي هلأ هون معلقة كبيرة من الجيمر ومعلقة كبيرة من الطحينية، وعندي هون مجموعة من المكسرات البندق والجوز واللوز كلهم مطحونين، وعندي الجوز الهند وكمان معلقة من الهال. بالإضافة للتغليف عندي هون مجموعة من الشوكولا بالإضافة للفارماسولي. هلأ هيك صارت عندي التغليفات والحشوات جاهزين. عندي هون هلأ ممكن إذا أنتم مو حابين تعملوا هاي الحشوة تستغنوا فقط عنها بأي نوع مكسرات فقط بدون البسكويت. بس البسكويت هذا رح يعطيكي نكهة جدا رائعة، خاصة نكهة الطحينية مع البسكوت والقشطة بيعطيكي ميكس بجنن. هلا رح أنزل القشطة كمان الجيمر وبالإضافة للهال الناعم، ممكن إضافة القرفة حسب رغبتكم. الهال بيعطيك طعم ميكس كتير زاكي مع التمر. رح أنزل هلأ مجموعة من المكسرات ورح أنزل الفستق الجوز الهند وبخلط هاي المكونات مع بعض. لازم تكون عندي العجينة بهذا الشكل. في حال حسيتوا انه لساته جاف ممكن تزودوا من الطحينية او من الجيمر حسب الرغبة. طبعا ممكن تضيفوا نوع منهم او مش ممكن تضيفوا حسب، بس المهم تكون معاي العجينة قابلة للتشكيل بهذا الشكل. طبعا نكهة الهيل والطحينية مع هذا البسكوت اعطاني ميكس جدا زاكي وكمان ريحته كتير طيبة. هلأ مجرد ما صارت معي هيك جاهزة، هيك بتصير معي جاهزة للحشي. هلأ لطريقة التحضير. بالبداية رح ناخد حبة التمر، رح ناخد قليل من البسكويت المطحون واللي نكهناه بالمكسرات والهيل، ورح أضيف هلأ نوع من المكسرات، لوز أو فستق أو بندق. رح أعمل أنا كل حبة شكل وبطمن إني مسكراهم كتير كويس، بضغط عليهم لحتى يتسكروا. طبعا الثانية رح أعملها بالفستق الحلبي، بضيف حبات من الفستق الحلبي وبعدين بضيف عليهم كمية من البسكوت. بقفلهم كويس وبحطهم على جنب لحتى طبعا الحبة هاي كمان رح أعملها بالبندق. طبعا طعم البندق جدا لذيذ معهم. ممكن انتو تستخدموا أي نوع مكسرات موجودة عندكم، كمان ممكن تستخدموا الفواكه المجففة بتعطيكم نتيجة جدا رائعة. هلأ بضمن انه قفلتهم كتير كويس لحتى أخلص باقي الكمية. طبعا أما للتغليف أنا هلأ عم بغلف فيهم. باخد الحبة، طبعا عندي أنا هون الدارك شوكليت، حطيت عليها
قليل نتفة صغيرة من الزبدة بس لحتى تعطيني لمعة للشوكولا. حطيتهم بالميكروويف لمدة 30 ثانية، بغطسهم بالشوكولا وببلش أحطهم على أي تغليفة إحنا حابينها. شي عملته بالبندق المطحون، وشي عملته بالبارمسلي، وشي حطيته على الفستق الحلبي، وشي تاني رح أغلفه الشوكولا الملونة على شكل خطوط صغيرة، وشي رح أحطه كمان بالهيل المطحون. طبعا بهذا الطريقة طبعا هذا كله بيعتمد حسب ذوقك وفنك، انت بتعملي اللي انت حاببتيه. طبعا تغليفة كمان الهال الناعم تعطيكي جدا طعم زاكي. طبعا هيك لحتى خلصت كامل الكمية بنحطهم بالثلاجة لمدة ساعة. لازم ينحفظوا كمان بالثلاجة، ما نطلعهم برا الثلاجة، حتى إذا بدك تحتفظي فيهم بتبروير وتحطيهم بالثلاجة على طول، لأنهم شوكولا خاصة إذا الجو عندك كتير حامي راح يسيح معاكي. طبعا ولا في أطيب منهم مع فنجان القهوة السادة السعودية، بيطلع معاكم جدا رائع. طبعا التغليفات عملت بالبندق والفستق وكمان بالهيل، كتير طعمهم طيب، وهلأ راح أفرجيكم إياهم من جوا. طبعا الحبة متماسكة، حبات الشوكولا كلها ماسكين مع بعض، أبدا ما راح يهروا، يطلع معاكم جدا رائع. شوفوا ما شاء الله من جوا طعمهم جدا لذيذ. طبعا حتكون معاكم من أفخم أنواع التشكيلة والضيافة للعيد. انتظروني بوصفات قادمة إن شاء الله، ويعطيكم ألف عافية.